السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نزيدو يعني على مسيلمة الكذاب. النهار اللي ولا يعني كان داير باللي ça y est والعصابة غادي تقعد وال versement يقعد، العصابة تقعد وال versement يقعد. كيفاش كان يعاير في وليد صادي وين وصفه بالمرأة كلمة ما قال. شاهدنا احنا وليد صادي كيفاش يعني وليد صادي يعني ما كيفاش نقولوا وليد صادي وين دبلوماسية بالمستوى. شاهدنا كيفاش في الفيفا يتكلم باللغة العربية، اللغة اللي كاع فهمها الشعب، كاع هدر هدرة كاع الشعب فهم شا يقول، كاع الشعب فهم شا يقول. وهو لله نتوما تعرفوا. وبيزيد ندير ناس، نتوما لو كان جيتو رجاله نتوما ردو، ماشي واحد راسل لمو ترونجي عليه يا وليدي يا وليدي يا وليدي، او كيما تاع البارح هذيك اللي رسلتوها لي، هذيك امك ولا ما فهمناش، يعني قالت لي ما قالت لي انا مو فلان، واحد انا بابا فلان، واحد انا خو فلان. نتوما هادو انا قلتها لهم، قلتها لامك هذيك امك ما فهمتهاش، انا الام تاعك احترمتها، هدرت معاها باحترام، مرا كبيرة والله لا هدرت معاها باحترام، بصح قلت لها كلام. قال الحاجة قلت لها ولدك كي كان يتهم في الناس بالكذب، ما كاش واحد من خوتو ولا عيط له وقال له نع الشيطان، هذاك اللي قال لهم انا شنويه ولا ما عرفتش لا خوه باباه فانيك، هدرت معاه بالك قال لك هدرت معاه باحترام، حق ما قال لي ربي يحفظك يا ولدي من هدرت، قلت له الحاجة راني هدرت معاك مليح، انا بصح الحاجة السؤال اللي عطيتو لهم كانوا يعايروا في الناس، ما هدروش معاكم هذو والديكم، وانت تاع خوك ما هدرش معاك، ما عرفتي لا خوتكم ولا راسلينهم، انا ما فهمت. انا المهم هدرت معاهم باحترام، قلت لهم يا ودي قضي الامر، ناس هذو عايرونا، عايروني يا جماعة، كانوا يعايروا فيا انا، ما انا بزاف كاين لي ناس يعيط لك يقول لك يا ودي لا شوبير فوتها، لا ما فوتهاش، فوتهاش. ولاو يقولوا الماجر شكي بيها سي محمد. عندي لهنا تصريح، عندي تسريبات تاع ذاك المخنث هذاك الكلب هذاك، هو وذاك هذاك اللي كسر شعب اللي هذاك هذاك البعرار هذاك، يهضروا مع ذاك تاع مع واحد من الاتحاد يقولوا لهم لازم تشكوا بيهم، ما نريحوش تدخلوا من الحبس، قالوا لهم دخلوا شوبير الحبس لازم تشكوا بيه. على باليش بيكم انا، هذا الحقيقة انايا راني في الجزائر، انا كنت نهضر في الحقيقة وما زلت نهضر في الحقيقة. هذه هي، سمعوا تشوف معنا هذو، انا هذيك انا ما غادي نسمع حتى لواحد، عندي راي قلعت فيه ما نوليش، ما غاديش نولي، وانا مسؤول على كاع كلامي. ما كان زعما كنقول باللي واحد انا ذا الخدمة درتها وحدي، ما كاش اللي ريع عليا وما كاش اللي عطاني الفكرة وما كاش ما كاش ما كاش. عرفت كيفاش نخدم راسي مع هذو الخباثه هذو، surtout نهار اللي عرفت باللي هذو الناس خاطر هذاك البعرار هذاك يقول لهم حسي مسي، انا مريض، انا عاقل مريض، دار فيديو يكذب ماشي، وانا والله لا مريض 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 ليشان. واحد ورا لي فيديو كنت مريض انا عاقل، قال لي شو بير الكلب هذا، قال لي، قلت له خليه، خلوني نبرا ونعرف شنو ندير فيه، نعرف شنو غادي ندير. نتوما كاع كيما درتو، كاش واحد قال له خوه على الشيطان والو، اما لا ما نقبلش بنادم يقول لي. شوبير حبس عليهم، خاطر كيما هكا مازال واحد الحاجة تاع 130 تسجيل تاعهم، مازال واحد 130 تسجيل مازال كاين، وثقيله تسجيلات ثقال. وانتيا ماما افريكا، انتيا ما عرفت يسموه الازهر زهير وقيله، هو من ليون. رسل لي بالتصاوير، متصور معاك، رسل لي منا، قال لي خاصني deux vidéos، زوج تسجيلات تاع يعاير بالعيب فيها. راني رسلتهم له، يسكن في ليون. انا قال لي ما رسلتهم، انا ما نحاولش نفهم، انا رسلتهم صح، عندي انا عندي كاع التسجيلات تاعكم كاع عندي، يعاير فيها، راني رسلتهم. وعندي فانيك تسجيلات كيفاش يهدر مع الشينوي، ديك الشينويه يقول له تشوف كيفاش تجيب لي تسجيلات تاع اللي مع تهدر مع بالماضي، خلوهم حرزه عندنا تاع مع بالماضي، تسجيلات بالماضي يهدر معاها وهي تهدر مع بالماضي، تسجيلات راهم هنا عندي فانيك، ما كاش مشكل، راهم هنا. سمعتوا معنا هنا كي عاير المخنث هذا، حاسب روحو راجل. شراه من تونس ورقة مزوره، فهمت؟ هذه يعاقب عليها القانون، يعاقب عليها. يا ودي القانون غادي يتبعك انت، يا تتهم في الناس بالتزويره، قانون غادي يتبعك انت. قول مشي انا، قول هذه فين مشي انا، قول. هذه لو كان يفتحوا هذه لازم تحقيقات، هذه اذا ما فتحوش فيها تحقيقات مقوده راكم شايفين. هذه اذا فتحوا عليها تحقيقات وليد صادي نعرفوا كي المنظمة، وليد صادي يبرك يده، اذا فتحوا عليها تحقيقات وليد صادي نعرفوا كي المنظمة. وليد صادي نعرفوا كي المنظمة، وليد صادي يبرك يده ال poste police، يبدا يقودهم كاع. الدراجي من هادية، قال لي الدراجي هو اللي بعثني، هو الدراجي هو اللي رمى على راسه، شاف له معرفة في تونس، راح خدمها في تونس بدراهم، راه شايف يجبدهم كاع، يروحوا فيها زلزلها كاع. اقسم بالله هذه لو كان يدوها صادي عيط عليه واسمو حليل وزيد، قال لك بالدموع يبكي، عيط عليه برك ما قال له والو. وشي واحد مسكين روح. هو شتو البارح كي خرج من الاتحادية وبدا يهضر مع الصحافة كيفاش كان يترعد، شواربو يترعدو وكذا. مع الصبريلي. راك فاهم؟ هذه والله غادي يجبدوا فيها تحقيقات، هذه يدوه poste police، اقسم بالله صادي مع الخوف تاعو هو شغل كي المظلة يبيعهم كاع، اقسم بالله يجبد كلش. هذه والله غادي يجبدوا فيها تحقيقات، هذه يدوه poste police، اقسم بالله صادي مع الخوف تاعو هو شغل كي المظلة يبيعهم كاع، اقسم بالله يجبد كلش. غير يقولوا له برك منين جبت هذه، والله غير الدراجي، والله غير الدراجي هو شافني واحد وكذا ومنه ووليك وبويا ودي عباك باللي يروحوا فيها سلسلة اخو، اقسم بالله لا يروحوا. لو كان يفتحوا معاه تحقيق دوك يهرب، انا شكيت دوك يهرب، بالك دوك يهرب لفرنسا ولا فهمت، يفتحوا معاه تحقيق دوك يهرب، انا شكيت دوك يهرب، بالك دوك يهرب لفرنسا ولا فهمت. يوري لك يا واحد، يا زوجة اسبانيولي خوليو، زوجة خوليو، يا زوجة خوليو، يا زوجة خوليو، انت هو زوجة خوليو، مخنز يا واحد الحلوف. البارح قالوا لي، قالوا لي زاد هضر، قال له صادي حمي لا بامك، وصادي مشي قلت بلي مدامة تا راجل، راك تشوف يوريو لك دروك الرجال يوريوها لك، راك تشوف. رسلت واحد المقطع ثانيك تاع جابد واحد خشين، جابد واحد خشين عطاكم معلومة، قلت لهم عندي تسجيلات وعندي كلش، وفلان طاهنا باللي اللي راهم في الدولة كاع عصابة، وهذو عصابة، وقلنا لازم يروحوا كاع، يرحلوا كاع. راه عندي، راه عندي خويا يا واحد connard فيران poisson نتوما، بالك العب نتايا في بلاد المسامير، بغيت تحط روحك، بغيت تقعد في بلاد المسامير، بغيت تقعد، طلقت. يا بلاد المسامير بغيت تقعد فيها مالك. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معاكم بجديد، ونمشي abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا ان شاء الله. صحيتو.